السلام عليكم. اكيد شفتوا العنوان وعرفتوا نوع القصة. انا اللي قالت لي عجوزتي حملي من لوسك، حيت راجلي اللي هو ولدها الثاني ما كيولدش. معاكم خديجة في الثلاثينات من العمر. غنرجع بكم شوية للماضي باش تفهموا القصة. غنرجع بكم للوقت فاش كانت عندي 17 سنة بالضبط. كنت بحال اي بنت، كنا عايشين في العروبية. كنت من عائلة يعني متوسطه ولا نوعا ما فقيرة، وكانت فيها عائلة كتحتضن بزاف ديال المشاكل وبزاف ديال الصراعات وبزاف يعني الجهل وما يدير، ما عليناش. المهم جا واحد السيد خطبني، كانت في عمره ديك الساعة 30 سنة وانا كانت عندي 17 سنة، وبلا شواري بلا حتى شي لعبه لصقوني ليه. وتا انا ما حكرتش، حيت كنت باغا غير نخرج من دوك المشاكل ودوك الصراعات وداك العذاب اللي كنت فيه. المهم كان السيد الله يعمرها دار، ما خاصو حتى شي خير بخدمته، ساكن مع دارهم وكل شيء. المهم بعقله، المهم ما فيه ما يتعب. ايوا سيدي تزوجنا وسكنني مع امو في العروبية نيت، ما بعدش علينا بزاف. اما هو بحكم خدمته فكان كيخدم في المدينة وكيخليني مع الام ديالو في العروبية. امو ما نكذبش عليكم كانت من العيالات الحرات الصعيبات اللي كتبغي الحكام، واللي تحل عليها فمها هي اللي تكون وتحضر، يعني كلمتها ما كطيحش للارض. المهم بخلاصه التسلط اللي هربت منه والحكام اللي هربت منه هو فاش طحت، ولكن الحمد لله على كل حال. المكتب هو هذا، المكتب ما منه هروب. المهم السيدة دايراني نوعا ما كي الخدامة بهذا المصطلح بلا زواق. الشقة ديال الدار من اتى الزيت على كتافي، يديها ما كتحطهمش في الماء، وتا انا ما كنحكرش. قلت بما انه ولدها كنشوف يعني وجه ولدها، تابعه وجه ولدها، اي حاجة درتها كنديرها على وجهه ولوجه الله في سبيل الله. كنقول بما انه مزيان معايا وما مخصني حتى شي حاجة ومهلي فيا وكيبغيني، فماشي خسارة فيه فمو، عادي حتى يسهل عليه الله ويديني لعندو كما وعدني. ايوا سيادنا داز عام وداز العام الثاني، والله مازال ما جاب الوليدات، مازال ما سهل الله. وقلنا شنو نديرو ما نديرو، نمشيو نشوفو الطبيب. هكا اتفقنا وفعلا داكشي اللي كان. مشينا دوزنا وقال لنا الطبيب خاصكم ديروا شي تحاليل وبعد يومين جيبوهم ليا. وبحكم راجلي مع خدمته كيمشي للمدينة مشى وقال لي انا نتكلف، وفعلا مشيت انا ومو جبت التحاليل وديتهم ليه. انا كانت الصدمة ملي قال لي بلي الراجل هو اللي ما كيولدش، اما انا ما عندي حتى شي حاجة الحمد لله. امو هنا خزرت فيا وقالت لي ويا كي تخرجي شي كلمة ولا تقولي لي شي حاجة ضربي الطم، ما تقولي ليه والو، الا سولك قولي ليه كلشي هو هذاك، كلشي بخير وعلى خير. وانا كما قلت لكم بحال شي امانه، قلت لها هي الاولى خالتي، هي كلامك هو الكبير، وسكت وضربت الطم. دازو شهوره انا بدات العجوزة كتبدل شيئا فشيئا، تجابت ليا الشك، ولات كدير معايا يدها في الشقة، ولات كتهلا فيا، وليت كنشوف سنانها بالابتسامه كتضحك، ولات حلوة نوعا ما، كتكسيني كتهلا فيا كتخرجني وزيد وزيد. حتى الحاجة الا بغيت نديرها كتسبقني ليها، كتقول لي يا تخليني نديرها يا نحط يدي معاك، وانا غير كنشوف ساكته. ولكن جاني الشك، ما عرفتش علاش ناوية. المهم واحد الليلة وانا في بيتي دخلت عليا قالت لي بغيت نهضر معاك. قلت لها الله يسمعنا خير خالتي تفضلي. قالت لي لا انا لا انتي عارفين مزيان بلي ولدي ما كيولدش وما غاديش يولد، ولكن ضروري تكون عنده دريكتو، ضروري حتى هو يفرح بوليداتو. باستغراب قلت لها وانا شنو في يدي ما ندير خالتي؟ راكي شفتي كلشي بعينيك، شنو في يدي ما ندير وما درتوش، راه كلشي ديال الله. قالت لي انا عندي ليك الحل. انا بقيت غير كنشوف، قلت لها اتينا بها خالتي شنو هو، الله يسمعنا خير. جاتني هنا نيشان، تقول لحت ليا قنبلة في وجهي. قالت لي الحل هو انك تحملي من لوسك بلا ما يعرف، وراه هضرت معاه وهو قابل. انا هنا تشوكيت، بقيت غير كنشوف العرارم تخلطوا عليا، اللون هرب من وجهي. قلت لها كيفاش خالتي، واش من نيتك؟ واش كتهضري من نيتك ولا كتفلاي؟ انا خزرات فيا، قالت لي مغلفاني كنتفلى معاك وكنضحك، راه كنهضر معاك من نيتي. هذا هو الحل. انا ولدي ما غنسمحش يبقى هكا بلا تريكه، خاصو يكون بوليداتو وتا هو يفرح بيهم ويلقى ليه يهزو نهار يحفاو رجليه وكتافو، او لا راكي عارفه. وهي تخنزر فيا. انا عرفت شنو هو مقصودها وليش كتلمح. انا ما نكذبش عليكم، توترت، تلفت، تخربقت، تربجت. شنو غندير؟ واش نعتق زواجي ونحافظ على داري وراجلي وفي المقابل نعصي الله، او لا نشتت شملي ونتفارق مع راجلي باش ما نديرش هاد المعصية؟ شنو غندير؟ فكرت تاعيت، فكرت وتحفيت، وفي الاخير قبلت حيت فكرت في انه الا طلقت راه حاجة اخرى غتطلقني من ولدها، ما فيهاش الشك، عارفه شنو كيدور في راسها، وغنرجع عاوتاني للعذاب وتماره اللي كنت فيها. عقلي كان صغير ما نكذبش عليكم، وهذا الشيء هو اللي لحد الان كنتعذب عليه وضميري عليه كيأنبني، كنموت شوية بشوية. جا لوسها، وشحال من مرة راكم عارفين، تقريبا شهرين، واخا هو في الاول ما باغيش، غير قالت لي راه موافق، ولكن لا انا لا هو ما كان بيدنا والو، هي اللي حاكمه. دزت شهرين وحملت، وولد هذيك الساعة راجلي يلا مشى للخدمة، وملي عرف بحملي كان باغي يطير بالفرحه، فرح بزاف، كلهم فرحوا. جاك ثاني وخرجني، ما خلى ما جاب ليا، وفرح بزاف، واحد الفرحة راه ما يمكنش. لحد الان كانت فكر الفرحة اللي كانت في عينيه، وكيفاش تصدم بالخبر. المهم ولدت الوليد وفرحوا به كاملين، وداروا ليه اكبر اسبوع، وما خلاو ما جابوا ليه. وراجلي بعدها داني للمدينة، سكننا انا وولدي معاه، وبقينا كنجيو للعروبيه مرة مرة. ولكن ما نكذبش عليكم، كل ما جيت للعروبيه وعتبت ديك الدار، غير ندخل الدخلة ديال ديك الدوار قلبي كيتقبض ودموعي كيكونوا على شفاري، وكانت خناق، كانت قج، روحي كتبغي تخرج، ما كنرتاح ولا كنتنفس ولا كنتنفس سعادة الا ملي نرجعوا. وهذا الشيء لسنين وسنين. دابا ولدي كبر وكيقرا في التاسعة، وكل ما مشينا للدوار غير في الاعياد والمناسبات كيفرح به بزاف لوسي اللي هو للاسف با، كيفرح به بزاف لواحد الدرجة ما يمكنش، كيكسيه وكيبقى يعنق فيه ويبوس ويبوس ويبوس، لدرجة انني ما عرفتش كيفاش غنوصف لكم احساسي. المهم ما كنرتاح حتى كنخرجو من تم، حتى كنهرب. والاحساس دابا اللي كنحس به نهار على نهار وشهر على شهر وعام على عام، وولدي كنشوفو قدامي كيفاش كيكبر وكيعيط لباها، او بالاحرى عمو، راجلي با، وتا راجلي كيفاش كيبغيه وحسبو بصح ولدو. راه ما يمكنش ليا نوصفو ليكم، احساس خايب بزاف، خايب. ما عرفتش شنو غندير، ما عرفتش. هذه هي اكبر معصية واكبر خطا ارتكبته في حياتي، وعلى ما يبدو ضميري غيبقى يأنبني عليه طول حياتي حتى لاخر نفس، حيت انك ترضي العبد وتعصي الله راه ما يمكنش، راه هكا لا الله غيرضى عليك ولا العبد، راه باينة. ولكن شنو غندير؟ شنو غندير؟ كنبقى نفكر ما كنلقاش حل. شنو غندير؟ واش نبقى حتى لدابا ونفضح كلشي ونشتت شملي؟ شنو غندير؟ اولا نسكت ونبقى نتحرق هكا بوحدي؟ شنو غندير؟ شنو غندير؟ فيدوني في التعاليق، الله يجازيكم بخير. المهم هذه هي قصتي، ونتمنى منكم تدعيو معايا الله يفرجها عليا ويدير ليا شي تاوي ديال الخير ويسمح ليا. هذا هو الاهم، ان الله يسمح ليا ويغفر ليا هاد المعصية اللي انا الصراحة صعيب نسامح عليها راسي. انا شخصيا صعيب نسامح عليها راسي. وشكرا لكم بزاف على الاستماع، الى اللقاء.